تعد قضية الضرائب الرقمية من القضايا الصاعدة في الاهتمام الدولي، وذلك باعتبار يتعلق بالأرباح الطائلة التي تجنيها هذه الشركات التكنولوجية الكبرى. في حين تعاني بعض الدول أو الكثير من الدول إنجاز القول بعجز في الموازنة العامة للدولة، وهو ما كان يمكن أن يتم توظيفه في دعم النظام الصحي على سبيل المثال. وأيضا هناك اختلال في العلاقة بين هذه الشركات، فهذه الشركات تعمل عبر الحدود بدون أن يكون لها مقر داخل هذه الدولة، ومن ثم فإنها تخرج من القوانين المحلية المتعلقة بتنظيم الاستثمار الأجنبي وما يتعلق به بفرض ضرائب على هذه الشركات. أما في هذه الحالة فإن هذه الشركات تمارس أعمالها وتجني المزيد من الأرباح بدون أن يكون لدى الدولة التي تعمل من خلالها القدرة على السيطرة على الثروة التي تجنيها هذه الشركات. ومن ثم فإنها قضية الضرائب الرقمية ليست قضية فقط تهم الدول المتقدمة، بل أنها تهم الدول المتقدمة والنامية على حد سواء، وأنها لا تتعلق فقط بالشركات الأمريكية العاملة في مجال البيانات الشخصية وما شابه ذلك، ولكنها أيضا تتعلق بالشركات الصينية وغيرها والروسية وغيرها من الشركات التي تستمد طبيعتها من العمل عبر الحدود بدون أن يكون لها مقر. ومن ثم فإن هذه قضية عابرة للحدود، ومن ثم فإن التعاطي والاستجابة معها يتطلب تعاونا على نفس المستوى من الدولنة، على نفس المستوى من الاهتمام الدولي والإقليمي، الساعي إلى التوصل إلى اتفاقية دولية للتعامل مع الضرائب الرقمية. أعتقد أن التعامل مع الضرائب الرقمية يتعلق أيضا باتخاذ العديد من الخطوات، لعل أهمها أن يكون هناك توافق دولي على توزيع الحقوق الضريبية بين الدول النامية والدول المتقدمة، أن يكون هناك أيضا توافق بين الدول على النسبة التي يمكن أن تستقطع من هذه الشركات لصالح هذه الدول بشكل ضرائب تدفع لها، ويمكن أن يتم توظيفها مرة أخرى في عملية التنمية في هذه البلدان. وأيضا يتطلب أيضا إصلاح النظام الضريبي العالمي، أن يكون هناك نظام دولي يعتمد على شفافية المعلومات. نحن لن نستطيع أن نقيم أرباح هذه الشركات بدون أن يكون هناك لدينا أرقاما حقيقية عن أرباح هذه الشركات. أيضا أعتقد أن إصلاح النظام الضريبي العالمي لن يتأتى إلا من خلال أيضا أن يتم تحديث التشريعات الوطنية المتعلقة بالضرائب الرقمية، وأيضا أن يكون هناك وعي تام وبناء القدرات بهذه القضية بداخل الإدارات المعنية بالضرائب، وأيضا أن يكون هناك تعاونا إقليميا بشأن تبادل الخبرات، بشأن التدريب، بشأن التعامل على سبيل المثال بين منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا وبين الاتحاد الأوروبي، والذي قاد بالفعل الجهود الدولية في سبيل التعاطي مع قضية الضرائب الرقمية. أعتقد أن منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا لديها المزيد من المستخدمين عبر المنصات الرقمية، وهو ما يمثل فرصة سائغة لهذه الشركات لتحقيق المزيد من الأرباح، على اعتبار أن الشباب في هذه البلدان هم الأكثر استخداما لهذه التطبيقات، ومن ثم يتم ترجمة ذلك بشكل أرباح تصب في صالح هذه الشركات. أعتقد أن منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا على الرغم من أنها اتخذت المزيد من الخطوات للتعاطي مع المستجدات الناشئة عن أنشطة الاقتصاد الرقمي، لأنها بحاجة أيضا إلى دعم البنية التحتية المعلوماتية وتوفير التمويل اللازم والاستثمار الأجنبي في مجال قطاع الاتصالات والمعلومات، وأيضا لديها أيضا الفرصة في دعم عملية التحول الرقمي في هذه البلدان. وعلى الرغم من ذلك كله فإن الدول الشرق الأوسط وشمال أفريقيا ما زالت تعاني من ثلاث مشكلات أساسية. المشكلة الأولى تتعلق بفجوة تشريعية، تتعلق بأن القوانين والتشريعات الموجودة حاليا لا تتعاطى مع هذه المستجدات الحديثة، ومن ثم فإن هذا يفرض بذل المزيد من الجهود في تحديث هذه التشريعات. هناك أيضا فجوة إدارية تتعلق بأن الإدارات المعنية بعملية الضرائب بشكل عام والضرائب الرقمية بشكل خاص ليس لديها القدرات الفنية والتقنية للتعامل مع هذه التحديات. أيضا هناك فجوة ثالثة أيضا تتعلق بالفجوة المعرفية، وهذه الفجوة ليست فقط تتعلق بمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، لأنها تتعلق بالعالم أجمع، وذلك يرجع إلى حداثة هذه القضية وحداثة هذه القضية وحجم الجدل حول التعاطي مع هذه القضية بشكل منصف وعادل وبشكل يحقق التوافق الدولي حول هذه القضية المهمة. أعتقد أن التوصل إلى اتفاقية دولية للتعامل مع الضرائب الرقمية هي خطوة مهمة لإصلاح النظام الاقتصادي العالمي، وخطوة مهمة لجعل الاقتصاد العالمي أكثر إنصافًا وأكثر عدالة بين الدول النامية والدول المتقدمة، خاصة إذا ما وزعت الحقوق الضريبية بشكل عادل ومتساوي. ومن شأن ذلك كله أن يدعم الاستقرار والتنمية ليس في منطقتنا فحسب بل في العالم أجمع.